السلام عليكم. في هاد الحصة غنحاولو نتعرفو على كيفاش نخدمو بهاد الكومبوزون اللي هو تيبد بين. هاد الكومبوزون هذا كيخلينا اننا نستافدو من واحد العدد ديال لي زونغلي في لاباج ديالنا في لافينيتر ديالنا. دونك هنا كل اونغلي من هاد لي زونغلي هادو نقدرو نديبلاسيو بهم دي كومبوزون كيما بغينا، يعني عن طريق دي بانو. يعني كل اونغلي كنديرو فيه بانو، وهداك البانو نقدرو نانسيريو فيه اوطون لي كومبوزون كيما بغينا، بيان سور اورغانيزيهم بالطريقه اللي بغينا. عاوتاني يعني اون فوا نكليك على هنا باغ اكزومبل فيزيت، يقد يبان لي دي كومبوزون واحد اخرين، منين كليك على هيلبس بان لي حاجه واحده اخرى. وهنايا كيعطيني لا مان انني نافيغي من اونغلي بسهوله بكليك واحد، بلا ما تبان لنا انه لاباج ديالنا لا فونتر ديالنا شارجي بلي كومبوزون. يعني قد يكون بحال شي انسكريبسيون فيها واحد العدد ديال ليزيتاب، ربما تكون هذه هي ليطاب الاولى يدخل المعلومات الشخصيه، ليطاب الثانيه يدخل باغ اكزومبل لي زادريس، ليطاب لونغلي الثالث يقدر يدخل باغ اكزومبل لي زانفورماسيون دو كونتاكت ويفاليدي. دونك هنايا هاد لي تيب بان هادو كنخدمو بهم بزاف. غنحاولوا نشوفوا شنو هي الطريقه. هذا غنديرو حنا هاد الاول، هذا المين غنديرو فيه واحد تكست اريا، والاخرين نقدروا نديبلاسيو فيهم بوطون ولا شي زون دو تكست جوست للتجربه. مي بيان سور خصنا نتعاملوا معاهم بالطريقه العاديه، يعني خصنا نحطوا دي بانو ونضموا فيه لي كومبوزون ديالنا اوتوماتيكمون. اون فوا نسيليكسيوني ديك لونغلي راه غيبان لي لي زيليمون اللي فيه. غنحاول نتوكلوا على الله ونبداو الديفلوبمون د هاد ليكزومبل هذا. غنمشيو غنديرو مانيبيولاسيون سيب بين كونستركتور ديالنا. ابري غنكرييو لا فونيتر ديالنا، غنديرولو جي فريم اف ايكال نيو جي فريم، نعطيوها التيتر ديالها دونك تيبل بين. ابري هاد الفريم خاصنا نردوها فيزيبل، سيت فيزيبل ترو، اي غنديرو فريم بوان سيت لايوت نديرو نول باش نقدروا نديبلاسيوه في لومبلاسمون اللي بغينا. ماشي اوبليغاتوار، يعني ممكن نخدمو بلي لياوت، مي هي باش ناكسيليريو ليكزومبل ديالنا. دونك غنديرو فريم بوان سيت سايز، ونعطيوه لا طاي ديال لا فونيتر ديالنا. نعطيوه لا طاي ديال لا فونيتر، نعطيوه هنا 400 باغ اكزومبل 400. غنكرييو دابا الكومبوزون ديالنا اللي هو جي تيبل بين ايكال نيو جي تيبل بين، نفس الحاجه. انا هاد الكومبوزون غنحدو لا بوزيسيون ديالو، دونك غنحدو لا كومبوزون ديالو بوان سيت بوند، ونعطيوه لا بوزيسيون باغ اكزومبل 50 لا لارجور ديالو et la hauteur ديالو. et après هاد تيب بين نقدروا نديبلاسيو على الانتيريور ديالو دي بانو. يعني نقد نقولو باغ اكزومبل هنايا جي تيبل بين بوان اد، مي اون بارامتر نقولو لونغلي السميه ديالو على حسب السميه شنو بغيت. بحال دابا بغيت يكون مين غنكتب هنا مين، يعني غتكون الاولى سميتها مين. مي البارامتر الثاني شكون هو البانو اللي كيحتوي على لي زيليمون. دونك هنا غنديرو باغ اكزومبل بي 1، والبانو خاصنا نكرييو بيان سور. غنمشي دابا نكريي هاد البانو بي 1، غنديرو هنا جي تيبل جي بانيل بي 1 ايكال نيو جي بانيل، نكرييو البانو ديالنا. هاد البانو ديالنا نقدروا ناجوتيو فيه دي كومبوزون. حنا نديرو دابا كاكزومبل البانو الاول غنديرو جي تكست اريا تي ا ايكال نيو جي تكست اريا.
نقدو نعطيو هنايا العدد مباشرة لي ديمونسيون ديالو اي غنأجوتيو هاد التكست اريا في البانو ديالنا، غنقولو p1.add p1.add اريا. دونك دابا غيكون عندنا اونغلي واحد فين جيتيبل بين ديالنا، السميه د لونغلي هو المين والبانو اللي غيكون فيه هو p1. نحاولو ناجوتيو دوطخ بانو دوطخ اونغلي، يعني نكتبو هنايا شوفو السميه فيزيت هنا نديرو p2. بنفس الطريقه نقدو نكريو بانو واحد اخر p2، نكريو بانو واحد اخر p2 جي بانيل هكا p2 ايغال نيو جي بانيل. غنديرو p2 غنقولو p2 ناجوتيو فيه بوان اد، نقد ناجوتي مباشرة نكري هنا بوطون مباشرة نيو جي بوطون كاكزومبل نعطيو هنا تيست. دونك ها هو p2 اجوتينا فيه واحد البوطون، نكرييو واحد اخر جي تيبل بين بوان اد، نعطيوهم بارامتر ديالو السميه ديالو هيلب اي ناجوتيو فيه البانو p3. دونك غنكرييو بانو واحد اخر p3 جي بانيل. حنا جوست هادشي كديمونستراسيون، الهدف ديالنا هو نتعرفو كيفاش كيتصاوب لي جي تيبل بين. دونك ايغال نيو جي تيبل لا جي بانيل نيو جي بانيل اي هاد البانو p3 ناجوتيو فيه اد بوان اد نيو، غنكرييو زون دو تكست جي تكست فيلد ونعطيوه العدد ديال لي كاركتير لي باغ ديفو فيزيبل باغ اكزومبل 10. دونك غنحاولو ناجوتيو هاد جي تيبل بين ديالنا في لا فونيتر ديالنا. دونك غنقولو فريم بوان اد جي تيبل بين، وهنا في المين عندو ابيل هاد الكونستركتور عن طريق نيو هكا اكزيكوتيو. دونك هنا عندنا جي تيبل بين ديالنا، هنا كاين زون دو تكست ملتي، هنايا كاين بوطون، هنا كاين زون دو تكست ديالنا، وهنا كاين تكست اريا. دونك هانتوما كتشوفو ممكن ندوز من اونغلي يعني مي هاد لي كومبوزون اللي درنا هنايا داخلين في الكادر ديال التيست. ممكن بيان سور تنظمو لي كومبوزون بالطريقه اللي بغيتيو. كنتمنى يكون هاد ليكزومبل واضح وتكون ليكسبليكاسيون في المتناول. بيان سور اللي عنده شي اضافه ولا شي اسئله يقترحها علينا، وتا اللي عنده شي طلبات شي حاجه في فيما يخص لونغاج جافا يقد يقترحها علينا في لي كومونتير، وحنا نحاولوا نجاوبوا في اسرع وقت ممكن. والسلام عليكم.